الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان وجعله موسما للخير والإحسان وتلاوة القرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين، واختار له صحابة أكرمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. هكذا ربنا سبحانه وتعالى ينادي أهل الإيمان بشرف الإيمان: يا أيها الذين آمنوا. يناديهم سبحانه وتعالى ويأمرهم بالتقوى، ويأمرهم سبحانه وتعالى أن يكونوا مع الصادقين، أن يكونوا مع الصادقين مع أنفسهم، وأن يكونوا مع الصادقين مع ربهم، وأن يكونوا مع الصادقين مع كتاب الله، وأن يكونوا مع الصادقين مع سنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأن يكونوا مع الصادقين في سرهم وعلانيتهم. نعم أيها المؤمنون عباد الله، أيها المسلمون، في هذه الجمعة المباركة نتذكر في هذا الشهر وفي هذه الأيام العظيمة نتذكر سير السابقين الأولين من صحابة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، الذين رفع الله تعالى مكانتهم وأعلى منزلتهم ورضي عنهم. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وإن من هؤلاء السابقين الأولين صحابيا طاهر القلب كريم النفس سخي اليد جليل القدر عظيم المقام، إنه عثمان بن عفان رضي الله عنه. إنه عثمان ابن عفان رضي الله عنه، الذي كان من أشد الناس اتباعاً لهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول رضي الله عنه: إن الله بعث محمداً صلى الله عليه وسلم بالحق، فكنت ممن استجاب لله ولرسوله وآمنت بما بعث به، وصحبت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وبايعته، فوالله ما عصيته ولا غششته. وكان رضي الله عنه من أشبه الصحابة برسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إيماناً وطهراً
وأقربهم إليه نسبا وصهرا. أيها المحبون لسيدنا عثمان رضي الله عنه، لقد كان رضي الله عنه قدوة في البذل والعطاء، وأنموذجا راقيا في الجود والسخاء، مسارعا في الخيرات، سباقا إلى المبرات. فقد حث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أصحابه يوما على الإنفاق، فما كان من عثمان رضي الله عنه إلا أن بادر إلى هذا النداء وسارع إلى هذا الحث الذي حثهم عليه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وجاء ب1,000 دينار في ثوبه صدقة لله تعالى ابتغاء مرضاته ودفاعا عن دينه وبلده. فجعل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقلبها بيده ويقول عليه الصلاة والسلام: ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. رواه الترمذي في سننه. أيها المؤمنون عباد الله، عثمان رضي الله عنه كان ينفق على المحتاجين، أكرمه الله عز وجل بالمال، فكان ينفق على المحتاجين ويسعد الفقراء والمساكين. فعندما أصاب الناس شدة في المدينة، أصاب الناس شدة وقل طعامهم، أتوا عثمان رضي الله عنه فشكوا إليه ذلك وطلبوا منه أن يبيعهم الطعام، فقال رضي الله عنه حبا وكرامة: ادخلوا فاشتروا. فقالوا له: نربحك 5 في كل 10. فقال لهم: قد زادوني. فقالوا: يا أبا عمرو، ما بقي في المدينة تجار غيرنا، فمن ذا الذي زادك؟ فقال رضي الله عنه: زادني الله عز وجل بكل درهم 10. زادني الله بكل درهم 10. يقصد رضي الله عنه أن الله سبحانه وتعالى يضاعف الحسنة إلى 10 أمثالها. ثم قال لهم: أعندكم زيادة؟ فقالوا: لا. فقال رضي الله عنه بقلب مليء بالإيمان بالأجر والثواب من الله عز وجل للمنفقين وللمحسنين، قال: فإني أشهد الله أني قد جعلت هذا الطعام صدقة على الفقراء، لأنه لا يطلع على ما في القلوب إلا الله. قال: فإني أشهد الله أني قد جعلت هذا الطعام صدقة على الفقراء، ولا يريد من الناس جزاء ولا شكورا. ولسيدنا عثمان رضي الله عنه مواقف عظيمة في الوقف، ومن ذلك أنه لما قدم المهاجرون المدينة اشترى رضي الله عنه بئر رومة ووقفها لوجه الله تعالى، لإدراكه فضل سقي الماء ويقينه باستمرار أثرها وبقاء أجرها. فوعده رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعين في الجنة. رواه الطبراني في المعجم الكبير. وأصل هذا الحديث في صحيح البخاري عندما قال النبي عليه الصلاة والسلام: من يشتري
بئر رومة وله الجنة، ففاز بهذا الأجر عثمان رضي الله عنه. وله أيضاً في الإنفاق على المساجد إسهام كبير، فلقد أنفق من ماله في توسعة مسجد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، عندما قال النبي عليه الصلاة والسلام للصحابة الكرام: من يشتري بقعة آل فلان فيزيدها في المسجد بخير له منها في الجنة. هكذا كان خبر الأرض متصل بالخبر من السماء. يقول النبي عليه الصلاة والسلام للصحابة: من يشتري بقعة آل فلان، وكانت بجوار المسجد، فيزيدها في المسجد بخير له منها في الجنة. رواه الترمذي والنسائي في سننهما. فكانت هذه التوسعة وقفاً يعود أجره على عثمان رضي الله عنه من يوم أن أوقفها إلى يوم القيامة، لا ينقطع ذلك الأجر إلى اليوم. فمن صلى في مسجد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بالمدينة نال سيدنا عثمان رضي الله عنه من ذلك الأجر الذي أخبر به النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها المؤمنون عباد الله، ونحن في شهر القرآن، فلقد كانت لسيدنا عثمان رضي الله عنه علاقة خاصة بالقرآن الكريم، فقد أخذه مشافهة من النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وحفظه في حياته عليه الصلاة والسلام، وكان رضي الله عنه يقرأه تدبراً وتعلماً وتأملاً وتفهماً، يردده نهاره ويقوم به ليله، فتحقق فيه قول الله تبارك وتعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجداً وقائماً. ولما نزلت هذه الآية ماذا قال عمر رضي الله عنه؟ قال عمر رضي الله عنه: هو عثمان رضي الله عنه، يقصد أن عثمان كان قانتاً لله تعالى ساجداً قائماً، وله رضي الله عنه موقف تاريخي عظيم حفظ الله تعالى به هذا الدين وحمى به وحدة المسلمين، فقد جمع رضي الله عنه الناس على مصحف إمام موافق لآخر ما قرأه النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم على جبريل عليه السلام، كما ذكر ذلك الإمام ابن كثير في كتابه البداية والنهاية. ثم أرسل رضي الله عنه إلى كل بلد نسخة منه مع مقرئ يعلم الناس القرآن، وسمي بالمصحف العثماني نسبة إلى سيدنا عثمان رضي الله عنه. فما من أحد يقرأ من مصحف أو يجعله وقفاً لله تعالى إلا كان لعثمان من ذلك الأجر نصيب. وكان رضي الله عنه يحب قراءة القرآن من المصحف، ويقول: إني لأكره أن يأتي علي يوم لا أنظر في المصحف. فلما سئل رضي الله عنه عن ذلك قال: إنه كتاب مبارك، إنه كتاب مبارك جاء به نبي مبارك. فكان المصحف رفيقه حتى آخر لحظة من حياته رضي الله عنه. ومع هذا الخير ومع هذا السباق
إلى فعل الخيرات. ومع هذه السيرة العطرة فقد شهد له رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بالجنة، فهو ذو النورين عثمان بن عفان رضي الله عنه. فقد جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، رضي الله عن الصحابة الكرام جميعا. اللهم اجعلنا من أهل الإنفاق والإحسان. اللهم وفقنا لحسن تلاوة القرآن والاقتداء بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه الكرام، ووفقنا اللهم جميعا لطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وطاعة من أمرتنا بطاعته، عملا بقولك: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبسنة نبيه الكريم صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون عباد الله، إن القرآن الكريم كتاب الله المعجز الذي أنزله الله تعالى في رمضان، شهر الرحمة والغفران والعتق من النيران، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: وإن لله أي في شهر رمضان في كل ليلة عتقاء من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. فتعرضوا يا عباد الله لنفحات الرحمن جل وعلا في هذه الأيام المباركة، وانطرحوا على عتبات العبودية ذلاً وخضوعاً وانكساراً، وأقبلوا على الله سبحانه وتعالى بعقولكم وقلوبكم وأسماعكم وأبصاركم وجوارحكم في هذه الأيام العظيمة التي أكرمنا الله جل وعلا بإدراكها. أيها المؤمنون عباد الله، لقد حرص سيدنا عثمان رضي الله عنه على قراءة القرآن الكريم ونشره بين الناس، فما أحسن أن نقتدي بهذا الصحابي الجليل ونستثمر هذا الشهر العظيم فنعتني بالقرآن الكريم قراءة وتدبرا وفهما وعملا، ليجمع الله تعالى لنا يوم القيامة بين شفاعة رمضان وشفاعة القرآن. يقول عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويقول عليه الصلاة والسلام: من علم آية من كتاب الله فله أجرها ما تليت. ما هو المانع أن نحفظ جزءاً من القرآن في رمضان؟ لا نكتفي بقراءة القرآن هذاً كهذ الشعر،
وهم الواحد منا أن يكمل الجزء، وأن يكمل نصف القرآن، وأن يكمل آخر القرآن. ليس العبرة بالكثرة، وإنما العبرة بالكيف، كيف تقرأ. فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ النبي عليه الصلاة والسلام ما مر بآية نعيم وفضل إلا سأل الله من فضله، ولا مر بآية عذاب إلا استعاذ بالله عز وجل. قال النبي عليه الصلاة والسلام: لقد نزلت علي الليلة آيات ويل لمن قرأهن ولم يتدبرهن، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. القرآن مليء بالبراهين على وحدانية الله جل وعلا وتعظيمه. القرآن مليء بالأحكام، القرآن مليء بالقصص التي فيها عظة وفيها عبرة وفيها تسلية وفيها صبر وفيها تصبير من الله سبحانه وتعالى. الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن وهو عليه شاق ويتتعتع فيه له أجران. فمن أراد الأجر والثواب فعليه أن يقرأ القرآن بتدبر وتمعن وتفهم لمعانيه لكي يشفع له القرآن يوم القيامة، كما قال عليه الصلاة والسلام: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام، وفي هذا الحديث دليل على تجسيد الأعمال يوم القيامة. يقول الصيام، أضاف النبي صلى الله عليه وسلم القول إلى الصيام، يأتي الصيام مجسدا ممثلا يوم القيامة فيقول: يا رب، يحاجج عن صاحبه الصيام الحقيقي الذي حققه صاحبه وحفظ نفسه مما حرم الله عز وجل في وقت صيامه. يا رب، منعته الطعام والشراب والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: أي ربي، منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: فيشفعان أو فيشفعان. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: يقال لصاحب القرآن يوم القيامة، وفي رواية لقارئ القرآن، يقال لصاحب القرآن، ولا يكون الصاحب صاحبا لصاحبه إلا إذا لازمه ليلا ونهارا وجالسه في كل حين. يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. هنيئا، قال الله عز وجل: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. هذه الأيام الخالية التي تملى بالطاعات يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فمن هجر القرآن فقد هجر الخير. أعظم ما يتقرب به إلى الله عز وجل هو كلامه سبحانه وتعالى، كما قال أحد الصالحين: إذا أردت أن أخاطب ربي ركعت وسجدت، فأقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. وإذا أردت أن يخاطبني ربي قرأت كلامه وجلست
مع القرآن الكريم. نسأل الله جل وعلا أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب غمومنا وأحزاننا. هذا، وصلوا وسلموا على خير البشر وأطيعوا ربكم فيما أمر، فقد قال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.